جماعة الخير قاعدين بوير، شوفوا كسوف القمر، شوفوا شوف سبحان الله. اليوم احنا في افتتاح دايت ماستر، انا وميس جينا. مساء الخير، كيف الحال؟ نشوف الافتتاح الفخري. يا اخوان هيو، يعني برر، بس برر. اخوان، انا والصعيدي مجموعة واحدة، ان شاء الله رح نوصل قطر. انا نزلت لليلى وناصر، بس والله ما شفت انه هو معنا. والله يا اخوي انت يا اخوي يا اخوي، تحتي تحت تحت ليلى وناصر والله يا مباشرة. اخوي ما شفت اصلا تحت. مع مية كانت، فاهم؟ ما شفت حقك راسي. بس هو وعدني ب story خاصة. طبعا من عيوني والله. وعدني تبشر. ب story خاصة. والله تبشر. خلص ان شاء الله يعني قطر مع بعض. يلا يا رب. يروح انت. حبيبي. الو يا حلوين، كيف حالكم؟ شو الاخبار؟ اسمعوا، احنا بالشارع انا واولادي، انا وهاشم ومايا. ليش؟ اليوم مثل ما بتعرفوا في ظاهرة خسوف القمر، خسوف صح؟ كسوف للشمس، خسوف للقمر، ان شاء الله ما اطلع غلطانة. المهم هلا it's happening now يعني، فقررت اعطي اولادي درس بالجغرافيا وافهمهم الموضوع، وعشان يفهموا كمان البعد الايماني للموضوع. اهلا هشومي. Hi. Hi، شايف القمر؟ اه. طيب رح احاول انا اصور لكم، بس يعني صعب يبين. شايفين كيف القمر نصه مبين نصه لا. هو الليلة المفروض يكون كأنه بدر كامل، بس حسب ما بفهم انا انه انعكاس ظل الارض على القمر هي اللي بتعمل هاي الظاهرة. على العموم it's happening now، اطلعوا برا وشوفوها. وبهذا الوقت الصلاة مستحبة، دعاء مستحب، سبحان ربي العظيم عن جد على خلقه. وبس والله، يلا نراكم كمان شوي.